السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حنان دكتور اون سيونس دو جيستيون من قناة ايكو فاك. هاد القناة ان شاء الله خوتي غادي تكون ديستيني للطلبة اللي اختاروا شعبة العلوم الاقتصادية والتسيير في جميع الكليات المغربية ان شاء الله. غادي تعطيهم دروس للدعم والتقوية وغادي تواكبهم في المسار الدراسي ديالهم. دونك هذا الفيديو درناه كفيديو توضيحي اولي باش يشرح للطلبه اللي اختاروا هاد الشعبه لا ميثود دو طرافاي اللي غادي يتمشاو عليها في هاد القناه. دونك كيف ما تعرفوا انه في ظل هاد الظروف الوبائيه اللي عرفها المغرب والعالم باسره بسبب كوفيد 19، الحكومه المغربيه اتخذت بزاف ديال الاجراءات الوقائيه للحد من هذا الفيروس، من بينها الاعتماد على خاصيه التعليم عن بعد لا بالنسبه للتعليم الثانوي ولا الجامعي. لهذا السبب قرروا بزاف ديال الطلبه الباحثين كذلك الاعتماد على وسائل التواصل الاجتماعي باش يتواصلوا مع الطلبه ويعطيهم دي كور في احسن الظروف. نحن كذلك بدورنا قررنا نديروا هذه القناه بحكم التخصص ديالنا في الميدان، سميناها ايكو فاك باش تبين للطلبه انه هاد القناه ديستيني spécialement غير les étudiants اللي اختاروا l'économie et les sciences de gestion في les facultés marocaines ان شاء الله. دونك لا ميثود دو طرافاي اللي غنبداو عليها ان شاء الله في هذه القناه غتكون على النحو التالي. دونك المره الاولى قررنا اننا نبداو بالطلبه ديال السداسي الاول او ما يعرف ب S1 في لافاك. غنعطيهم دي كور suivant un programme اللي غادي يكون بلوز او موان ستاندار بين كاع لي فاكولتي. غنوجدوا معاهم ان شاء الله لي زيكزامان اللي غادي تكون في راس السنه، اي بوي ندوزو للطلبه ديال S2 اي بوي S3 اي انسي دو سويت. دونك اي بوركوا با علاش لا ابري ندوزو للطلبه ديال لي ماستر و ابري نديرو لي كور دو ميثودولوجي دو ريشيرش بالنسبه لي دكتورون اللي اختاروا اللي قرروا انهم يكملوا الدراسه ديالهم في سلك الدكتوراه. اذا البروغرام ديال الاس 1 اللي غادي نقدموه في هذه القناه هو كالتالي. الموديول الاول غادي يكون ريلاتيف على الانتروداكسيون على ليكونومي، الموديول الثاني ريلاتيف على ميكرو ايكونومي، الموديول الثالث ريلاتيف على كونتابيليتي جينيرال، الموديول الرابع ومانجمنت، الموديول الخامس وستاتستيك ديسكريبتيف، الموديول السادس على اناليز ماتيماتيك، et enfin le module 7 à la langue et à la terminologie économique. غنحاولوا ان شاء الله نعطيوكم ليسونسيال في هذا البروغرام. ليسونسيال اللي غيكون خاصو يعرفوا الطالب قبل كاع ما يبدا الكور ديالو مع الاستاذ في المحاضره. اون دي فريمون ليسونسيال علاش باش تكون هذه القناه فقط تكميليه على المحاضره ديال الطالب في الكليه، اللي تنأكدوا على كل طالب انه يحضرها ويحضر ليها وما يتهاونش في ذلك الا بغى يدوز السيمستر ديالو في احسن الظروف. الشعار ديالنا غادي يكون soyons sérieux au moment où il faut، نكونوا جديين في الوقت اللازم، نخصوا بعض الوقت للدراسه ديالنا، نكملوها بالبحث وبدي فيديو تكميليه كهاد لي فيديو اللي غادي نديرو ان شاء الله باش ندوزو لي كور ديالنا ولي موديول ديالنا في احسن الظروف، وابخي في وقت الراحه نديرو اي حاجه تتعجبنا. اذا كما قلت لكم اننا اللي نوعدكم به في هذه القناه انه لي كور ديالنا ما غاديش يكونوا مملين، نحاولوا نعطيكم ليسونسيال كيف ما قلت. ليسونسيال اللي تقدروا غير فقط تسمعوه. باغ اكزومبل نديروا الكيت لي زيكوتور ديالنا ونديروا اوتر اكتيفيتي كوم سا غي افورس دو ريبيتي لا فيديو نكرروها 3 4 المرات automatiquement vous allez assimiler كاع دوك لي نوسيون اللي غادي نعطيوكم. دونك هذا كان فقط فيديو توضيحات ديالنا. بيان سور اللي مهتم مرحبا به من دابا يدير اشتراك والضغط على زر الجرس باش يتوصل بجديد الدروس اللي غنبداو بها ان شاء الله في الايام المقبله، ويبارطاجي القناه مع شي صديق او فرد من العائله اللي عارفوا انه تسجل في شعبه الاقتصاد والتسيير في لافاك
كومسا باش نتشجعوا نعطيوكم ديما الجديد والاحسن بيان سور في الايام المقبله ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.